السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيتكم اليوم واحد العصير. ما تندموش عليه، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير. وشكرا شكرا شكرا لكم، فرجه ممتعه ان شاء الله معايا مع فاطمه بيوتي، ومرحبا بكم. هانتوما البنات، كانت بقات لي النقاص والنقاص هما اللي كنقولوا البوعويد والخوخ والتفاح. انا غادي ندير، ما غنديرش تفاح حيت بقى لي التفاح الحمار. غادي ندير هنايا النقاص هو البوعويد، وغادي ندير ودرت الخوخ، وغادي نديرو بالعصير ديال الليمون. وغادي ندير لكم واحد العصير الا خسر لكم شويه البوعويد. عرفتوا شنو البوعويد؟ لانه ندير لكم تشوفوا البوعويد الا كان ماركه زوينه راه واخا كيخسر من الفوق، قطع حيدي له هذا سميتو، غسليه مزيان. وهنا تشوف كيف كتشوفوا درت العصير مازال ما كملتش. وغادي نزيد عليه خيزو. غادي ندير لكم نكتارين ديال لابيش وديال البوعويد هو ويلي لا نسيتو. المهم انا ما كنقول العربيه كنسى الفرنساوي، الا قلت الفرنساوي نسى العربيه. هذا مازال فيه واحد الرويس، الا مازال شي راس بحال هكا قطعوه باش ملي تعصروه ما هانتوما شفتوا. فوالا البنات، هما كي كتشوفوا البوعويد هكا. انا البنات رجعت معكم، كي كتشوفوا خسروا لي شي 3 البنانات، عرفتي طابو هكا شفتوا، وما غناكلهمش. اذا وشوفوا نقول لكم، حتى اللي بغات دير المساج لوجهها بهذا، هذا هو اللي زوين. علاش؟ لان كاع الفيتامين كتدخل له ملي كيقدم وداكشي. الوغ درت تقريبا جوج بنانات ونص ابوبخي. درت جوج ديال البيشات وجوج تاع هادوك تاع النقاص ديال البوعويد، ودرت 4 ديال الليمونات. هانتوما كتشوفوا غنخليهم يطيبوا، وغادي نزيدهم 2 معالق كبار ديال السكر. هاد السكر هذا عندكم الاخر ديروا اللي بغيتو. انا ما نبقاش ندير لكم الغوسيت ونقول لكم هذا خايب الصحه ولا، نتوما كتسمعوا، وهذا ديروا اللي بغيتو من بعدا. النكتارين ملي الا درت بزاف د السكر البنات، راه ما تنساوش راه هذا راه غادي يكون كونسونطري، غادي يكون ثقيل. نتوما غتزيدوه الماء فين ما بغيتو تشربوه. ملي كيطيب وكطحنوه راه كتزيدوه الماء، كتزيدوه يا ربي الماء. اذا هذا حسبوا راسكم غادي ديروا 5 4 يا ربي 4 يطرو ونص تقريبا، ياكو نتوما عينكم ميزانكم. انا ما كنشربش بزاف السكر، انا كما شفتوا درت 2 معالق كبار. نتوما ديروا اللي عجبكم. ما ديروش العسل، لان العسل غتعطيكم واحد النكهه وتحيد لكم النكهه ديال الفروي. ما كيدارش فيه العسل، كيدار فيه السكر، اما السكر الابيض اما السكر الاحمر. وغنخليه تيطيب. ملي كتمشيو للمارشي وتلقاو الكوربات وداكشي، ديروا نيكتارين لولادكم في هذا الصيف. وغنوريكم كيفاش ديروا ان شاء الله نوريكم كيفاش ديروا لاكلاص، كيفاش ديروا بالبنان لاكلاص، كيفاش ديروا بالبنان شحال من حاجه ديروها بدانون وروعه ان شاء الله. غير خليو لي التعاليق الا كتبغيو بحال هادشي. ودابا الصيف ان شاء الله غادي ندير لكم لي كلاص اللي غادي تنوضوا وغادي تخلطوه ساهل ماهل. ما غندير لكمش داك الواعر ولا اللي تيطلعوا البلوناج والتخربيق، لا غندير لكم ساهل. غنبقى نعطيكم فريمون شي حوايج ساهلين اللي ديروهم في 5 مينوت. جبدي من الكونجيلاتور، جبدي من الفريجيدير وطحنيه وتشربي ولا تعطي لوليداتك. هنا نرجع معكم. سمحوا لي ما قلت لكمش، كتخليوه يطيب. اش غنقول لكم؟ خليوه يطيب حتى باش ما يكحالش، غير باش ما يكحالش. البوعويد كي كتعرفوه النقاص ملي الا بقى خضر وطحنتيه، كان حتى البنان الا طحنتيه هو خضر عندك ساعه ديال المكانه وصافي. وغادي نزيد واحد الحامضه سيترونه الليمون، غنزيد واحد الليمونه. بغيتو تزيدوا جلفه د الليمون شويه تحكوها باش تعطيكم النكهه، بغيتو تخليوها هكاك تيبقى اختيار. انا الليمونه كنزيدها من هذاك لاسيد كيحيد له داك الكحوله وميم طون منها كيعطي واحد النكهه. وانتم اللي بغيتوها بناتي اخواتاتي خوتي ميم وليداتي اللي بغيتو ديروه. هانتوما كي شفتوا ها هو محدي. انا درت 4 د الليمونات محدو
كيطيب سبحان الله، وداك الليمون والفروي كيطلق في الليمون. شفتوا كي كيولي، كنت درت غير هذا، شوفوا كي كيطلع، هو غادي يطلع وغادي يبقى، ونخليه يطبخ شويه على ما يطيب. بغيت نبقى معكم شويه هكا باش تشوفوا. شفتوا كان ناشف وغادي، وداك البوعويد كيطلق الماء ديالو، هذا البيش كيطلق الماء ديالو، كل حاجه تبارك الله كتطلق. ماشي لا بيش، سي الخوخ ماشي هذا الخوخ. والتفاح حتى هو الا بغيتو ديروه، غير هو انا هذا دابا درتو البنان اللي خسر ليا، فهمتوا؟ اللي غادي يخسر ليا وما يتكلش، ندير به نكتارين، غادي نديرو هكا ونديرو في البلاندر ونطحنو، غادي يكون ثقيل. اذا مع السكر مع هادشي كله غيكون ثقيل. داكشي باش نتوما من بعد نرجع معكم باش نوري. اشوفوا شفتوا ما حدو جالس كيطيب وهو كيطلق وهو كيدوب، سبحان الله. شوفوا هذيك كانت غليظه، شوفوا كي ولات. باش نعطيكم واحد زعما، شوفوا البنان حتى هو كيولي كيدوب. شفتوا هذا هو نيكتاري اللي كيبيعوا لكم بالثمن بالشيء الفلاني. ايوا يا البنات اش غنقول لكم، هذا ما كان فوالا نيكتارين. حتى هو كتمشيو للمارشي كتلقاو الخضره تبارك الله. بعد اخترت انا اللي كنهضر على اللي فرنسا اللي حدانا، كتلقاو ديك الكوربه بديك 3 الاورو، ولا ديروا الكونفيتور مع راساتكم، ديروا الفروي راه مزيان. الفروي البنات طيب اخضر، هذا كله فيه فيتامين ديالو، ما زدتلوش نقطه ديال الماء البنات. شفتوا سمحوا لي راني حتى النفس ما عنديش هذا الصباح، سبحان الله، حيت ما نعستش مزيان. كنت مع خديجه والله ما نعست. ها نتوما شوفوا، شفتوا تبارك الله، ها نيكتارين ولا كيخلق لينا، ها البنان ولا كيطيب. لان البنان البنات ملي كيطيب هو ما يخسرش. هو باش كيديروا النيكتارين، على باش كيديروا النيكتارين راه كيديروه بالبنان وكنديروه بالاناناس. ومره اخرى ندير لكم كيفاش كيتخلط الاناناس ومع من كيجي حتى هو كيجي بالليمون زوين. وغادي ندير لكم اي حاجه كانت عندي، ما كنبغيش الضياع، سبحان الله ما كنبغيش الضياع. نوضو 5 مينوت شحال كاع طلب لكم ديال الوقت ديالكم. هانتوما شفتوا البنات، هانتوما وراه درت له نقول لكم لا صندوق. بسم الله. والله البنات تقول ياك سخون، اقسم بالله جامي ترجعوا الماركه اني كتدقوا فيها، سبحان الله. تقول فوالا البنات الولاد صافي دابا هانا طيبته فقط. شتي هاد اللون، هذا نيكتارين اللي كيعطي هاد اللون، هو لابيش مشماش، لا ماشي مشماش، الخوخ، داك الخوخ الزوين، وهذا زويون. هانتوما هو هذا. ونصحكم فريمون الا مشيتو الا عندكم لاكارت مترو، والله العظيم عند خديجه ما شاء الله جبت من عندها، عطاتني مسكينه الفروي، ومنه هنايا درت البوعويد. وهذا قسما بالله خديت انا البوعويد وجبتي الثمن غالي، ماشي زعما جبتو رخيص، ماشي جبت زعما على كاليتي ولا شي حاجه. ما دوش يومين، ها هو من الفوق زوين من الداخل خامج. البوعويد سبحان الله اللي جبت من عند خديجه مع زاغي فطاغ الحبيبه ديالي اللي عندها قناتها. شوفوا عطاتو لي والله ما شفتو حتى لهاد الصباح تبارك الله، عطاتني زيت غير دوك الماكله والفروي ما شفتوش، لقيتو مع الصهد وداك الشيء جلفتو تقريبا كحالت الداخل. هانتوما كي شفتو قطعتو بيض ما شاء الله كيحمق. هانتوما شفتو البوعويد لابيش. وهذا هو باش داك النكتارين. ما نكذبش عليكم الصراحه، خذوا في المترو، خذوا الحاجه اللي خذوا تكونوا جيران ولا هذا 3 ولا 4 وسيروا شريو كوربه وفرقوها، لان داك الفرو كيبقى لكم السيمانه كلها ما كيضيعش ما شاء الله. المهم هانتوما شفتوا صافي النكتارين ديالي وجد. انا غادي نمشي دابا نخليه يبرد، وملي نطحنو ونرجع معكم ان شاء الله. بقاو معايا الزوينات. Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to. هانتوما البنات نطحنو، تشوفوا كيفاش كيتطحن، حيت راه فيه الصداع داكشي باش حيدت لكم الصداع ديال الغوبو. ومن بعد غادي تشوفوه كيفاش كيولي ثقيل وزوين زوين البنات. وديروا له السكر كما قلت لكم، السكر الاحمر، ما ديرولوش داك السكر الاخر.
ايوا تبعوا معايا. شكرا لكم البنات. ها نتوما البنات، شتي هذا هو النيكتارين ديالنا، ما شاء الله تذوقوه وتشوفوا معايا فريمون نيكتارين. بيان سور هذيك خلطتها بالماء ونزيدو فيها. المهم انا اش غادي ندير، غندير على قياسي. انا غنخلط لكم هنا غتشوفوا مثلا شحال غيدير لي. بسم الله. ديروا الماء اللي بغيتو، المهم ما يكون داك اللي كتشربوه هما اللي باش غتخلطوه البنات. وغادي نديرو هكا دابا تشوفوا. والسكر على حسابكم، دابا هذا يقدر يدير ليا جوج لتر ونص. ها هو هذا، شتي ملي كيبقى فيه داك العظام ولا شي حاجه، هو ها هو هذا ديك اللي تنقول لكم ديال اللي كيكون في الداخل ديال التفاح اولا ديال البوعويد، حيت كنت نقيه بالزربه، نقيوه باش ما هذا. المهم هانتوما سمحولي. نتوما عندكم البنات ميزانكم، كديروا كتشوفوا على حسابكم. هانتوما غتجي غتشوفوا على حسابكم. هانتوما شفتوا، حدو كتزيدوا حيت كتشوفوا داك النيكتارين. الا ما خصوش يكون بزاف ثقيل، بغيتو تستيو حيت انا راه قلت لكم شديت الفروي بهذاك سميتو بقيت كنقطعو. هذا شفتوا جاني شويه هذا ثقيل. هانتوما تبارك الله دابا راه سخون، ما طحنو تيبرد البنات. هانتوما راني هذا غسلت مزيان القرعه ديالي. بسم الله توكلنا على الله. هانتوما ما هو ثقيل، ما هو. وانتوما عندكم قلت لكم ميزانكم في السكر، بالحق خصكم يكون طايب السكر، ماشي طحنوه حتى تزيدوه. دابا خصو يكون شويه حلو فايت الحلاوه باش ملي هانتوما ها هذا دابا هذا ها هو يطرو. هذا غيدير ليا جوج ديال ليطرو. شفتوا شحال ثقيل. غادي ديروا داكشي اللي بغيتو تخليو هذا من بعد عاد تخلطوه. المهم ليطرو ديالي ها هو النيكتارين. تقدروا ديروا شي تيكيه هكا زعما وداكشي تصاوبوا داكشي زويون، ديروا له تيكيه وديروا زعما ها فيها شنو فيه تفاح، فيه هادي كما قلت لكم. هذا ما فيه تفاح، فيه البنان، راه فيه التلون ديال البنان ونكهه البنان. ما نقول لكمش البنات. فوالا هانتوما شفتوا بقى لي هذا. خصني نمشي لاكسيون نجيب منه هاد القراعي زوينين بهذا ديال البلوطه ديالهم زوينين وصافي. ومن بعد ان شاء الله غادي نديرو في قريعات. وهانتوما عندكم تبارك الله. شوفوا نقول لكم ما كاملاش، شوفوا ما كاملاش هذاك الشيء اللي درت، والله تقريبا ما تكونش فايته واحد 3 الاورو، ما كاملاش. علاش؟ ديري 4 ديال النيكتارين ما كاملش كيلو. 4 د الليمونات حسبي كاع انور انا تنهضر هنايا في فرنسا. قولي حسبي ديك 3 ديال الاورو، ياك 3 د الاورو كدير لك 3 د الاترو وشي حاجه ديال النيكتارين. فيها الفيتامين، فيها كل ما بغيتي. اذا فيها الكالسيوم، فيها لو فير، فيها بشحال د حاجه، فيها بزاف د الفيتامين. فاصون هادو فيهم ماشي الفير ربي سمحوا لي فيها بزاف ماشي الحديد، فيها بزاف ديال الفيتامينات، فيتامين سي، فيتامين بي، فيتامين بي كا. المهم اللي كتشوفوا الفرويات تقراو عليه وتشوفوا الفيتامينات. وفوالا وتكون عندكم الروبو بحال هذا ديالي كي كتشوفوا. هذا هو هذا البلاندور هذا مزيان كيطحن داكشي مزيان وصافي. ايوا سيدي بالصحه وبالراحه وعيدكم مبروك سعيد وكل عام وانتم بخير. وشكرا اللي جا لهاد القناه وتابونا وتشارك. كنعرفكم كتبعوني من بلدان بعاد، كنحييكم وكنقول بلسان واحد عيد مبارك سعيد للمسلمين اجمعين فين ما كانوا، فين ما تواجدوا. ايوا اللي مريض الله يشافيه، اللي عنده شي حد في الحبس الله يفاجئها عليه ويخرجوا له يا سيدي ربي الحبيب. واللي مات له الله يرحم ليه، الله يرحم الاموات
ويدير البركه في الحيين يا رب العالمين. وشكرا لكم. وهذه واحد البوسه مني ليكم كلكم اللي راكم كتشوفوا قناتي، وكنشكركم بزاف لانكم كتدعموني ولانكم كتبارطاجيو الفيديوهات ديالي وكيعجبكم اللي كنعطيكم. وراه مازال ان شاء الله نعطيكم حوايج اخرين اللي هما Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not